Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'archipel des mathématiques de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons des situations, problèmes, bien des résolutions de problèmes numéro 3 dans la page 50 et 51. Donc la leçon numéro 18. Donc on passe à la page 50. Donc la résolution des problèmes. Donc on va commencer par le calcul réfléchi. Et il y a la multiplication fois un nombre décimal 0,01 0,1. Donc هنا فاش كنضربوا في un nombre بحال هذا la virgule on déplace la virgule vers la gauche. Donc هنا puisque بالنسبة فاش كنضربوا في 10 la virgule كتديبلاصا à droite. دونك هنا بليسك علاش لا فيرغول كتديبلاصا ا غوش بحيث العدد كينقص في القيمه نتاعو. دونك هنا عندنا 37 بيسك هنا كنضربو في هذا 0,1 سي لا ميم شوز كو ديفيزي سور 10 بحال اللي كنقسمو العدد على 10 وبالتالي غتعطينا 3,7. هنا لا ميم شوز عندنا كنكتبو العدد ثم كنحركو الفاصله 1 2 دو فوا ثم هنايا عندنا 57 عندنا الفاصله كاينه هنا. دونك 1 2 هنا احتاجينا كنزيدو الاصفر كما كنزيدو الاصفر فاش كنضربو في 100 في 1000 سور لا دروات. دابا عاود كنزيدو الاصفر سور لا غوش. دونك هنايا عاوتاني عندنا 330. دونك لا فيرغول غتعطينا 3,3 ولا 3,30. دونك هذا لو كالكول ريفليشي. دابا غادي نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 1. دونك سي ان بروبليم. Un libraire achète 12 livres à 162 dirhams. يعني واحد الكتبي شرا 12 ليفر ب 162 درهم. Combien doit-il vendre le livre pour avoir un bénéfice de 36 dirhams au total؟ يعني شحال خصو يبيع كل ليفر باش يربح 36 درهم في التوتال. دونك هنايا اذا ها بشحال شرا. اذا 162 هو ثمن الشراء ديال 12 ليفر. دونك شنو السؤال هنا؟ تروف لو بري داشا دان ليفر. اذا اولا غادي نلقاو لو بري داشا دان ليفر يعني بشحال شرا ان سول ليفر. يعني هما عطاونا لي زيتاب. دونك باش نلقاو بشحال شرا ان سول ليفر غادي نقسمو 162 سور 12. دونك غادي نديرو 162 ديفيزي بار 12. دونك نشوفو شحال غتعطينا 162 ديفيزي بار 12. دونك 13,5 درهم بور شاك ليفر داشا. دابا هذا ثمن شراء، هذا ثمن شراء ليفر واحد. دابا السؤال combien doit-il vendre le livre pour avoir un bénéfice de 36 dirhams pour tout. دونك هنا trouve le prix de vente d'un livre. اذا باش نلقاو ثمن البيع نتاع الليفر غناخدو داك 36 حتى هي غنقسموها سور 3 باش نعرفو لو بينيفيس ديال شاك ليفر. دابا خصهم يديروا هنا واحد ليطاب نورمالمون لو بينيفيس دان ليفر. مثلا غناخدو 36 درهم وغنقسموها على 12 باش غادي نعرفو شحال الربح نتاع كل ليفر. اذا كتعطينا 3 درهم في كل ليفر. اذا 3 درهم في كل ليفر، كل ليفر غيربح فيه 3 ديال الدراهم. اذا هنايا دابا شحال هو لو بري نتاع شاك ليفر؟ غادي يكون 13,5 بلس 3 درهم. اذا شحال غتعطينا 16,5 درهم. دابا الا ملتيبلينا هاد العدد في 12 غادي نلقاو هذا زائد هذا. فوالا دونك هذا هو لو بروبليم. لو دوزيام بروبليم لا ماس دو 7 باستيك ايدونتيك اي 61 كيلوغرام. يعني الكتله نتاع 7 ديال الدلاحات هو 61 كيلوغرام. كالكول لا ماس موين اون غرام دون باستيك. يعني غادي نحسبوا الكتله
اللي كتسمى معدل الكتلة، لا موين ديال الكتلة. إذا شنو كنديرو هنا؟ كنقسمو 61 كيلوغرام كنقسموها على 7. هما دلاحات، وحدة كبيرة وحدة صغيرة وحدة شوية وحدة، ولكن حنا بغينا لا موين بحال كيما كنحسبو لا موين ديال لا كلاس. كنشوفو لا كلاس شي جايب 16 شي جايب 14 شي جايب قليل شي جايب كتير، ولكن كنعرفو لا موين د لا كلاس كنشوفو القيمة ديال القسم، شحال القسم المعدل نتاعو. إذا دابا هادشي اللي بغينا نحسبو هنا، لا موين ديال الباستيكا وحدة. إذا غادي تعطينا، إذا هنايا قالوا لنا لو كوسيون ابروشي ا 1 سنتيام، يعني غادي بتفريط بار ديفو بتفريط. إذا هنا غنقسمو 61 على 7، دونك 61 on va la diviser par 7. إذا كتعطينا 8 فيرغول إذا 8.714 دونك عندنا واحد لي سيري ديال الأرقام، ولكن حنا غادي نديرو بتفريط. قالوا لنا بتفريط يعني غادي ناخد جوج أرقام الأولى بعد الفاصلة وما نزيد والو. إذا هذا كيتسمى بار ديفو. دونك كيلوغرام هذه هي الكتلة تاع كل دلاحة. L'exercice numéro 3, observe et calcule la masse d'un morceau de chocolat en grammes. إذا هنايا un morceau de chocolat يعني هذا هو المورسو، يعني خصنا هذا شحال كيسوى في الغرام. إذا شنو غادي ندير؟ أولا غادي نحدد لا ماس نتاع 3 بواط. لا ماس نتاع 3 بواط. اون فوا نلقى لا ماس نتاع 3 بواط غادي نلقى لا ماس ديال اون بواط، ومن بعد غادي نقسم على 12 مورسو باش نلقى لا ماس ديال ان مورسو. اذا غادي نبدا دابا نلقى لا ماس نتاع ام تساوي 1 كيلوغرام 100 غرام. هاد لا ماس خصني نحولها للغرام. اذا شحال تعطيني بالغرام؟ 1100 غرام كتعطيني 1100 غرام. إذا هذه لا ماس نتاع 3 باكي ديال الشوكولا، 3 بواط. إذا دابا هذا غنقسمها سير 3، دونك 1100 ديفيزي بار 3، ومن بعد داكشي اللي ديفيزيتو بار 3 نولي نديفيزيه بار 12. يعني شنو في النهاية؟ غادي نديفيزي سير 36 باش نلقى لا ماس نتاع ان مورسو دو شوكولا. إذا غادي نقسم في الأولى على 3 ونعاود نقسم على 12. نشوف شنو غتعطيني. إذا هنا كتعطينا 30 غرام فاصلة 55. هنا ما عرفت لأن الرقم اللي عطاو هنا كان عليهم يديروا جوج، كون دارو هنا 200 غرام سا مارش، ما تخرج ليناش لا فيرغول. دونك هذا هو الكتلة نتاع كل مورسو دو شوكولا. Le périmètre de tronc d'un arbre augmente de 2,1 cm par an. دابا هنايا لو بيريمتر يعني المحيط نتاع واحد الجذع ديال الشجرة كيتزاد كل عام، كيتزاد ب2.1. دابا مثلا هاد العام 2.1، العام الجاي غتزاد 2.1، العام الاخر 2.1 كل عام. اذا quel sera le périmètre du tronc après 152 ans؟ من بعد 152 عام شحال غادي يولي السمك نتاعو؟ اذا غادي نضربو 152 عام غادي نضربوها في 2.1، وهنا غادي نلقاو بالسنتيمتر نشوفو نحولوها دونك نشوفو شنو تعطينا بالسنتيمتر. دونك 152 ملتيبليي بار 2.1 دونك كتعطينا 319.2 سنتيمتر، وإلا بغيناها بالمتر كتعطينا 3.192 متر، يعني 3 متر. يعني الدورة نتاع الجذع الشجرة الدورة نتاعو تقريبا 3 متر ماشي شوية. Donc l'exercice suivant complète ces problèmes par les questions et résout-les. هنايا عندنا جوج ديال لي بروبليم، حنا غادي نحطو دي كيستيون. حنا دابا بحال اللي حنا اللي كنصاوبو لو بروبليم، حنا اللي كنصاوبو المسألة غالبا حنا كنجاوبو عليها. دابا هاد المرة قالوا لنا نتوما صاوبوها، شوفوا واش تعرفوا تصاوبوا المسألة. دونك هنايا une boîte de confiture pèse
250 grammes. Salima, on a 12 boîtes en tout. دونك هنايا شنو هي المسألة؟ عندنا كل بواط ديال الكونفيتور هذه هي الكتلة نتاعها لا ماس نتاعها. سليمة عندها 12 بواط اون تو. دابا شنو هي لا كيسيون اللي نقدروا نخرجوا من هاد لو بروبليم هذا، لا كيسيون اللي نطرحوا. دونك نقدر نقولوا كيلي لا ماس، كيلي لا ماس نسميوها توتال ديال لي 12 بواط، دي 12 بواط. دونك هنايا شنو غنخص، دونك هنايا خصنا نجاوبوا على السؤال. لا كيسيون هي هذه، يعني شحال الكتله نتاع 12 بواط. غادي نديرو 200 ونقدروا نقولوا اون كيلوغرام، اون كيلوغرام. دونك دونك عندنا 12 multiplié par 250 غرام. اذا شنو النتيجه؟ غادي تعطينا بالغرام ومن بعد نحولوها لكيلوغرام. دونك غادي نديرو اون ملتيبليكاسيون بار لا كالكولاتريس. دونك 12 فوا 250 est égal à 3. دونك 3000 غرام، اذا 3 كيلوغرام. دونك هذه لا كيسيون. On peut poser واحد la question أخرى. 30 litres d'huile sont versés dans des bouteilles de 0,75 litres. إذا عندنا 30 لتر ديال الزيت وصبيناها في دي بوتاي. دونك لا كيسيون شنو غادي تكون؟ شحال العدد لي بوتاي؟ كومبيان دو بوتاي، كومبيان دو بوتاي فوتيل، دو بوتاي فوتيل يعني il faut. Pour verser 30 litres d'huile. 30 litres d'huile باش نفيرسيو هاد 30 لتر ديال الزيت. شحال خصنا لي بوتاي؟ دونك اون فا فير اون ديفيزيون. دونك عندنا 30 لتر غادي نديفيزيوها بار 0,75 ونشوفوا الريزولتا، نشوفوا شحال خصنا من قرعه، شحال خصنا من قاروره. اذا 30 مقسومه على 0.75، اذا خصنا 40. اذا 40 بوتاي. Donc voilà tout ce qui concerne la page. On passe à la page suivante. Donc l'exercice numéro 6, le nombre d'élèves dans une école est 400. عندنا عدد التلاميذ في واحد المدرسة 400 تلميذ. هذه مدرسة ابتدائية. Observe le graphique suivant et trouve la fraction correspondant à chaque niveau. إذا شنو هي لا فراكسيون دابا اللي كتكافئ هادي وهادي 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 وهادي؟ غادي نبداو بالسي بي. السي بي اولا نشوفوا شحال عندنا ديال لو نومبر توتال ديال هذا الاخر. دونك هنا باش نعرفوا لو نومبر توتال ما نحسبوهمش كاملين، غادي نحسب غير لو كار. هذا كيمثل الربع، 1 2 3 4 4 في 4 دونك 16. دونك عندي هنا 16 مثلث. اذا على 16 كلهم غادي يجيو على 16. شحال على 16؟ على 16 لا فراكسيون. دونك هكا كنصيغوا لا فراكسيون. لا سيزيام اني على 16 وهنايا لا سي ام 2 على 16. دونك غادي نحسبوا دابا شحال عندنا ديال لي سي بي. 2 4 5 سور 16. هنا عندنا 2 4 سور 16. هنا 2 سور 16. هنا عندنا كذلك 2 سور 16. هنا عندنا 1 سور 16. هنا 2 سور 16. ولكن هادو قابلين للاختزال. مثلا هادي ما غاديش نخليوها 2 سور 16، هي 1 ويتيام. هادي كذلك 1 ويتيام. هادي 1 كار، 1 على 4. هادي لا تبقى هكا، هادي 1 ويتيام. هادي علاش؟ لان غير قابله للاختزال، وهادي ما عندنا ما نديرو لها بحيث غير قابله للاختزال. دونك غادي نمشيو لا كيسيون سويفونت. كالكول لو نومبر ديليف دو شاك نيفو. اذا دابا هذا نيفو، دابا هذا كيتسمى نيفو وهذا نيفو سي او. دونك غادي نبداو دابا بالسي او 1 سي بي. دونك غادي نديرو لا كلاس ولا لو نيفو وغادي نحسبو النومبر ديليف. كيفاش غادي نطبقوا هذا الشيء؟
دونك هنا باش لو نيفو عندنا سي بي عندنا 5 سيزيام غادي نضربوها في 400 الف. وهنايا خصنا نديرو غادي نختزلو بربعة. الا اختزلنا هادي بربعة شحال تبقى لنا؟ 4. الا اختزلنا هادي بربعة تعطينا 100. اذا هنا غادي نميلتيبليو هادي في هادي وهنا عندنا 1. اذا هادي في هادي على هادي. وهنا مازال عندنا نقسمو على 2 واخا. اذا هنا غتعطينا 5 في 100 على 4 في 1. هنا غادي نزيدو نختزلو بجوج، وهادي نختزلوها بجوج تعطينا 50. اذا دابا غادي نضربو هاد 5 في 50 وجوج في 1. اذا هنا غتعطينا 250. داكوغ. دونك مازال قابلة للقسمة. دونك هنا 250 على جوج، اذا هي 125 تلميذ. اذا السي بي كتمثل 125 تلميذ اللي عندنا في السي بي من بين 400. اذا 125 تلميذ. بالنسبة بالنسبة هذه السي بي. بالنسبة للسي او ان، بالنسبة للسي او ان عندنا شحال كتمثل ان كار. اذا ان كار غادي نضربوها في 400. اذا غتعطينا 100. هادي سامبل حيت 400 على 4 كتعطينا 100 الف. اذا هادي سي او ان فيها 100 تلميذ. سي او 2 شحال عندنا في لافراكسيون تاعها 1/8. اذا 1/8 ملتيبليي بار 400. اذا هنا غادي نقسمو 400 على 8. اذا 400 الا قسمنا على جوج تعطينا 200. نزيدو نقسمو على جوج تعطينا 100. نزيدو نقسمو على جوج تعطينا 50. دونك عندنا 50 الف. بالنسبة لهادي عندنا 50 الف. هادي كذلك بحالها تكون 50 الف لأن 1/8. هادي 1/16. إذن هادي 1/8 عطاتنا 50. هادي تعطي 25. هادي 1/8 50 الف. فوالا. دونك دابا إلا جمعنا غنلقاو التوتال 400. calcule le nombre d'élèves de chaque classe. إذن دابا غادي نحسبو عدد التلاميذ في كل كلاس. إذن بالنسبة لهادي عندنا 125 غادي نقسموها على 5. إذن هنا 125 إلا قسمناها على 5 عندنا دونك تعطينا شحال 25 تلميذ في كل قسم. هنا 25 كل كلاس 25. هنا عندنا 50 كذلك 25. هنا 25. إذا هنايا كذلك عندنا 50 نقسموها على جوج 25. 50 نقسموها على جوج 25. إذا كل كلاس شاك كلاس 25. سواء في أي نيفو عندنا 25 تلميذ. هذه عاوتاني عندنا 100 نقسموها على 4 تعطي 25. إذا شاك كلاس فيها 25 تلميذ. كيمكن نديرو طريقة أخرى. غادي نجمعو لو نومبر دو كلاس اللي هو هنا هاد العدد كله شحال قلنا 16. غنديرو 400 على 16 400 وغادي نقسموها على 16 غادي نلقاو 25. داكوغ. هادي سيت اون اوتر ميثود. دونك غنمشيو ليكزيرسيس نيميرو 7. Une remorque vide pèse 3 tonnes, 85. La remorque chargée de 200 sacs de blé pèse 9 tonnes. 9 tonnes. إذن هذه هي الكتلة نتاع لا رومورك. إذن هذه الكتلة نتاع الرموك. حنا كنقولو الرموك. إذن الكتلة نتاعها خاوية خاوية. لا رومورك شارجي دو 200 sacs. فاش كنملؤوها ب 200 صاك كتولي الكتلة ديالها 9 ديال الطن. كيلي لا كونتيتي دو بلي دون ان صاك. دابا بغينا الكتلة ديال كل صاك شحال فيه ديال لو بلي الكتلة. إذن هنا شنو غادي نديرو؟ بيان سور غادي ناخدو 9 طون وغادي نقسو منها لا
لا غومورك فيد غادي نقصو منها 3,85 طون، وديك الشيء اللي نلقاو غادي نقسموه سور 200 باش نعرفو كل صاك دو بلي شحال الكتله نتاع لو بلي اللي فيه، لا كونتيتي دو بلي. داكوغ. دونك هنايا غنديرو واحد العمليه حسابيه. دونك 9 موان 3,85 اذا كتعطينا 5,15 طن. اذا هاد القمح هذا اللي كاين في لا رومورك الكتله نتاعو هي هادي. دابا هاد الكتله غادي نقسموها على 200، ولكن من الاحسن نحولوها للكيلوغرام لان الكتله غادي تصغر حتى الوحده نصغروها، ما نخليوش حنا الوحده كبيره. اذا شحال هي بالكيلوغرام؟ اذا 5,150 كيلوغرام. اذا هاد 5000 اذا هاد 5,150 غادي نقسموها سور 200 صاك، نشوفوا شحال الكتله نتاع ان صاك. دونك 5150 divisé par 200 صاك، إذا كتعطينا 25 كيلو فاصلة 75 كيلوغرام. إذا هذه هي لا ماس، هذه هي الكتلة نتاع لا كونتيتي ديال لو بلي اللي كاينة في الصاك. On a déchargé les 2 sur 5 des sacs de blé. Quelle est la quantité de blé reste-t-il dans la remorque؟ إذا دابا الكتلة الإجمالية نتاع لي صاك هي هذه هي الكتلة الإجمالية، هي 5,150 كيلوغرام. حنا شنو درنا؟ اون ديشارجي. شنو هي ديشارجي؟ يعني نقصنا من، يعني فرغنا من هاد الرومورك، فرغنا منها 2/5. يعني بحال دابا هذه هي 2/5، فرغنا منها 2/5. إذا شحال غتبقى فيها؟ 3/5. إذا 3/5 هي لي كونتيتي دو بلي، هي اللي غادي ناخدو 3/5 و فوالا ملتيبليي بار 5150. دونك ونشوفو الريزولتا. دونك 5150 multiplié par 3 divisé par 5. دونك كتعطينا 3090 كيلوغرام. إذا هذه هي لا كونتيتي اللي غادي تبقى في ديال لو بلي اللي غادي تبقى في الشاحنة. Donc l'exercice 8 fait les calculs nécessaires et complète le tableau. إذن هنا les voitures touristiques, les camions, les bus et transports communs, motocycles, vélos, total. إذن بالنسبة للتوتال غادي نجمعو هادشي. بالنسبة لهادي غادي نجمعو هادشي وغنطرحوه من هادي باش نلقاو هادي. دونك نجمعو هذا نشوف شحال غادي يعطينا، وهداك الشيء اللي غيعطينا غنطرحوه من هاد 100,040 توتال وغادي نلقاو الريزولتا. هنا غادي نجمعو هاد الشيء سامبلومون كيما. اذا هنا غنستعملو عملية الجمع العمودية الا بغينا، اولا نستعملو ان كالكولاتريس سي فولي. دونك هنا باش ما نديروش لي زيرو غنديرو 7,850 بلس 2,157 plus 1,527 plus 51,914 plus 14,680. Donc كتعطينا 78,128. دونك هذا حنا لقينا هذا. هادي عاوتاني اون فا فير لا سوم هنا. دونك نديرو لا سوم د هادو. هادي كيمكن نديروها هكا. دونك 0 هنا 4 0 0 0 ça donne 4. 8 plus 8 est égal à 16 16 25. Donc 2. Donc on a 9 9 11 14 14 23. إذا غنكتبو 3 ونحتاجو 20 دونك 8. دونك on va vérifier هادشي par la calculatrice. Donc 9,900 plus 3,400 plus 2,400 plus 67,840. Donc 83 050
540. Donc d'abord غناخدو هاد لو نومبر اللي هو 1000 100 موان هذاك لو نومبر. دونك شنو هي النتيجة النهائية؟ دونك غادي ناخدوها هي 16500 فيلو. 16500. Donc c'est un tableau qui est très en utilisant les données de tableau pose deux questions différentes. إذا هنايا من بعد ما درنا لي كالكول قالوا لنا خصنا نبوزيو دو كيستيون. دونك غادي نقولوا شحال دونك هذا شحال تزاد لو توتال. مثلا نقولوا مثلا combien par combien le total est-il augmenté entre 2013 et 2014. هذه c'est une question. نقدروا نبوزيو لا كيسيون عاوتاني. دونك نقولوا مثلا quel est le moyen de transport qui a un nombre, le plus grand nombre d'augmentation. مثلا شكون هو اللي تزاد entre 2013 et 2014 في العدد نتاعو اكثر. اذا غنديروا لا ديفيرونس بين هذه وهذه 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 وغادي نكتشفوا شكون هو لي موين دو ترونسبور اللي تزادوا بزاف خلال هاد السنه. فوالا سي لا فان دهاد لا سيونس كونسيرنون les résolutions de problèmes de la 6e année d'enseignement primaire, archipel des mathématiques.